إن الأبواب تنقسم إلى قسمين: إلى أبواب عرفية عادية، وإلى أبواب شرعية تعبدية دينية. فإذا ترك النبي صلى الله عليه وسلم أمرا من الأمور فإننا ننظر إلى الأصل في هذا الشيء المتروك، فإن كان مما يدخل تحت الأبواب العرفية العادية المباحة فإن تركه لا يدل على منعه. فإذا ترك النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام أمرا من الأمور العرفية العادية المباحة باعتبار الأصل فلا يجوز أن نجعل تركهم دليلا على منعها، لأن الباب الأصل فيه الحل والإباحة، فالأصل في الأشياء الحل والإباحة، وإن تركها رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كانت تدخل تحت باب العرف وباب العادة وباب الأمور المباحة التي لا تعلق لها بشيء من أمور الدين ولا الشرع ولا التعبد. وأما الأبواب التعبدية أي التي يتخذها الإنسان قربة فيما بينه وبين الله عز وجل ويراها من العبادات، فهنا كل شيء تركه رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام مما يدخل تحت دائرة التعبد والشرع والدين فتركه مع قيام المقتضي له يدل على أنه غير مشروع. فالأصل في باب التعبدات المنع حتى يرد الدليل، والأصل في باب المباحات الجواز حتى يرد دليل المنع. فالذين يحتفلون بمولد النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم لا يتخذونه عادة، وإنما يتخذونه عبادة ودينا وقربة، بل ويسيئون إلى كل من يمنعه ويصفونه بالأوصاف القبيحة المستهجنة من أنه لا يحب الله ولا يعظم رسول الله وليس على منهج السنة وليس ناصرا للدين إلى غير ذلك من الأوصاف التي يصفون بها من لا يحتفل. فهذا دليل على أنهم يجعلونه دينا فيما بينهم وبين الله، وقربة يتقربون بها إلى الله، وشريعة يرجون ثوابها من الله عز وجل. فهنا نجعل ترك النبي صلى الله عليه وسلم وترك صحابته للاحتفال بهذا اليوم دليلا على المنع، لأن الباب باب تعبدي. فإذا ليس كل شيء تركه يكون جائزا، وليس كل شيء تركه يكون ممنوعا، وإنما ذلك يختلف باختلاف الأبواب في الشيء المتروك. فإن ترك شيئا الأصل فيه الحل والإباحة فلا يعتبر تركه دليلا على منعه، وإن ترك شيئا الأصل فيه الدليل والبرهان فيعتبر تركه مع قيام المانع دليلا على منعه. والاحتفال بالمولد ليس من الباب الأول أي من باب ما الأصل فيه الإباحة، وإنما هو في الباب الثاني أي ما الأصل فيه المنع حتى يرد دليل المنع. ولذلك لو كان الاحتفال بمولده دينا لاحتفل به هو، إذ كيف يترك شيئا من الدين؟ لو كان الاحتفال بمولده شريعة لاحتفل هو، إذ كيف يترك شيئا من الشريعة؟ لو كان الاحتفال بمولده مما يتقرب به العبد إلى رب السماوات والأرض لكان أولى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمتقرر أن كل شيء من التعبدات لا يعرفه ولم يفعله أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فليس من التعبد في صدر ولا ورد. فإياكم أن تخلطوا بين البابين، فأعيد الأصلين حتى يتضحا، بينهما فرق عظيم. الأصل الأول: ليس كل شيء أصله الإباحة يكون ممنوعا بمجرد ترك النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته له، هذا في باب المباحات، فيبقى مباحا حتى وإن تركه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويبقى مباحا حتى وإن تركه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الأصل في الباب الإباحة. لكن باب العبادات، باب القرب، باب الطاعات، باب التشريع، كل شيء من الشرع ترك بيانه رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا يعتبر من الدين ولا من التعبدات ولا من القربات ولا من الشرع. فلا تخلطوا بين البابين، واتقوا الله فيما تستدلون به، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.